السلام عليكم ومرحبا بكم في la deuxième vidéo concernant les provisions. اول حاجه غادي نحاولوا نشوفوا شنو كتعني لنا البروفيزيون وشنو هما الانواع ديال لي بروفيزيون. Donc les provisions c'est une dépréciation incertain soit des créances, les stocks, les TVP. Donc شنو كنقولوا يمكن غتنقص لنا القيمه ديال دي créances بواحد لو مونطون. دونك في التالي ديال العام فاش كنجيو نديرو الدوتاسيون ولا لي زيكريتور ديال الريغولاريزاسيون كنقولوا يمكن واحد الكليون اللي كنسالوه 1000 درهم ما يعطيها لناش. دونك شي حاجه لي بروبابل. باغ كونطخ لامورتيسمون اللي هو شي حاجه لي سيرتان كما ديجا كنا شفنا. دونك هذا هو شنو كيعني لنا البروفيزيون. بالنسبه للانواع ديالو كما كتشوفوا كاين ثلاثه د الانواع. كاينين لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركولون، provision pour risques et charges et provision des immobilisations non amortissables. Donc فاش كنقولوا l'actif circulant كما كتعرفوا تيتكونوا من ثلاثه: les créances, les stocks et les TVP. وبالنسبه لي immobilisations non amortissables كما كنا شفنا في الكور ديال l'amortissement اللي هما les terrains, les TP et fonds commercial. علاش كنقولوا هادو ديزيموبيليزاسيون نو امورتيسابل؟ حيت مثلا بالنسبه للتيران ممكن القيمه ديالو تطلع وممكن القيمه ديالو تهبط، دونك عليها كنقولوا نو امورتيسابل. بالنسبه للجورنال الاكثريه تيقول لك حقا الجورنال ديال البروفيزيون صعيب ما صعيب. بالنسبه للجورنال هو هذا. دونك الا خدمنا في الكا ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركولون في الجورنال بحال لامورتيسمون تقريبا. au lieu اللي كنا كنديرو DEA ديزيموبيليزاسيون في الديبي وفي الكريدي امورتيسمون، هنا شنو كنديرو DEP دونك دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركول، ولا على حساب الكاب اكزاكت اللي عندنا. في الكريدي كنديرو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو سوا كريونس ستوك او بيان TVP. بالنسبه للبروفيزيون بور ريسك اي شارج نفس الحاجه، DEP ou la dotation non courante ou la dotation financière pour risques et charges. وفي الكريدي provision pour وعلى حساب بيان سور حتى هو الانواع اللي كنخدموا. هادشي ان شاء الله دابا نحاولوا نشوفوه في دي فيديو واحد اخرين. دابا بالنسبه للكال الاول اللي هو provision pour dépréciation de l'actif circulant، عندنا اول حاله هما لي كريونس. لي كريونس كما كتعرفوا هو فاش كتكون لونتربريز كتسال لواحد لو كليون واحد لو مونطون، دونك داك لو مونطون هو اللي كنسميوه الكريونس. هضرنا على لي كليون، دونك لي كريونس انفير لي كليون. دونك اول حاجه نشوفوا شنو هما الانواع ديال لي كليون. كاينين دي كليون سولفابل، هما لي كليون اللي ما عندناش معاهم مشكل، دونك واحد لي كليون اللي كنسلفوهم وعارفين بان فاش غادي تجي لا دات ديشيونس، لا دات اللي خصهم يخلصونا فيها غادي يعطيونا فلوسنا. كاينين دي كليون دوتو او ليتيجيو، هادو هما واحد لي كليون اللي كنا سلفناهم وفاش جا لو 31/12 من واحد العام عرفنا بان وقع لهم شي مشكل. دونك شنو كنقولوا؟ يمكن هاد لي كليون ما غاديش يعطيونا اون بارتي. دونك فاش كنقولوا دوتو او ليتيجيو كنهضروا على واحد لا بارتي من داك المونطون داك كريونس، غالبا تيعطيونا في التمرين بورسونتاج. النوع الثالث اللي هو كليون انسولفابل ولا اللي كيتسمى ايريكوفرابل. هادو هما واحد لي كليون اللي كنكونوا كنسالوهم وفي التالي بالعام كنقولوا يمكن ما يعطيونا حتى حاجه من داك لو مونطون داك كريونس اللي كنسالوهم. دونك هادو هما ثلاثه الانواع ديال لي كليون. بالنسبه للبروفيزيون فيه دو بارتي. فيه البروميير بارتي ولا البروميير شابيتر هو الكونستاتاسيون. شنو كتعني لنا الكونستاتاسيون؟ Tout simplement, c'est la provision pour la première fois. Donc, أول مرة غنديرو البروفيزيون على واحد لو كليون. دونك لا أول مرة غنديرو عليه البروفيزيون بمعنى راه سميتو كليون سولفابل، عمرنا ما درنا عليه البروفيزيون، دونك ما كانش عندنا معاه واحد المشكل، دونك ديما كان تيعطينا الفلوس ديالنا في الوقيته ديالها. هاد الكليون سولفابل ممكن يولي لنا دوتو وممكن يولي لنا انسولفابل، دونك سا ديبون بيان سور لي دوني شنو عطاونا. دابا فاش يكون عندنا كليون سولفابل تيولي لنا دوفوني كليون دوتو، كنديرو هاد الجورنال هذا.
شنو هو هاد الجورنال؟ كليون دونك كيما قلنا كان سميتو كليون، فاش كان كليون كنا دايرينو في الديبي، دونك دابا كان انيوليو السميه ديالو اللي هي كليون، غنردوه في الكريدي، وفي الديبي كنردو سميتو كليون دو تو او ليتيجيو، بحال اللي كنقولوا هاد كليون كنهبطوها لتحت في الكريدي، وكليون دو تو كنديروه في الديبي، والمونطون اللي كنديرو هو الكريونس تي تي سي، دونك شحال كنسالوه تي تي سي. هاد ليكريتور كتسمى الغو كلاسمون، دونك غير درنا له الغو كلاسمون، ما بقاش سميتو كليون ولا سميتو كليون دو تو. بالنسبه لليكريتور الثانيه اللي هي ديال لامورتي ديال بلوتو البروفيزيون، كنديرو كيما شفنا قبيله DEP, dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation de l'actif circulant. Ou le crédit, provision pour dépréciation de clients et comptes rattachés. Quand le montant de la dotation ou de la provision. Donc, dotation ou bien provision, je vais ou la créance hors taxe fois l'automne. كيفاش كنردو التتسي hors taxe déjà كنتو شفتو في الاس 1 هو كنقسمو التتسي على 1.2 باش عاد داك الساعه غادي نضربوه في المونطون ديال في لوطو بلوتون ديال ديبريسياسيون. بالنسبه للكات الثاني اللي تيكون عندنا كليون سولفابل تيولي كليون انسولفابل. دونك شنو كنديرو في الديبي؟ كريونس ديفونو irrécouvrable مع ايتا تي في فاكتوري، وفي الكريدي كنديرو كليون، دونك ما بقاش سميتو كليون ولا سميتو كليون دو تو، والكونت ديال كليون دو تو هو كريونس ديفونو irrécouvrable. هادي تقريبا بحال ليكريتور الاولى اللي درنا لها غو كلاسمون، دونك ما بقاش سميتو كليون. بالنسبه للحاله الاولى ولا سميتو كليون دو تو، بالنسبه للحاله الثانيه ولا سميتو كريونس ديفونو irrécouvrable، دونك هو كليون انسولفابل. جوست بالنسبه لهاد الجورنال الاول درناه تي تي سي باسكو كليون دو تو او ليتيجيو كاين في كلاس 3، كلاس 3 ممكن ندخلوهم بالتي تي سي. بار كونتر بالنسبه كريونس ديفونو irrécouvrable كاينين في كلاس 6، وكلاس 6 كما كتعرفوا خصهم يدخلوا اور تاكس، دونك عليها زدنا لو مونطون دو لا تي في. دونك هذا هو بالنسبه لا كونستاتاسيون كما قلنا بالنسبه للبروفيزيون بور لا بروميير فوا. دابا نحاولوا نشوفوا الشابيتر الثاني. الشابيتر الثاني اللي هو الرياجستمون. شنو هو الرياجستمون؟ هو سي لا بروفيزيون بور لا دوزيام فوا. دونك ديجا كنا داك الكليون درنا عليه بروفيزيون العام اللي داز، بمعنى اول حاجه شنو غادي تكون عندنا؟ اول حاجه غادي تكون عندنا البروفيزيون ديال ان موان 1، مثلا خدامين في 2020 دونك في لي دوني غادي يعطيونا البروفيزيون ديال 2019. بالنسبه لهاد الحاله الحاله الاولى تيكون كليون دو تو، دونك داك العام كنا شاكين بانه ما يعطيناش واحد البورسونتاج، وهاد العام نيت شاكين بان ما يعطيناش واحد البورسونتاج واحد اخر، دونك شنو تنقولوا؟ كان كليون دو تو وبقى لنا كليون دو تو. بالنسبه لهاد الحاله خصنا نديرو اون كومباريزون اونتر لي دو بروفيزيون، اونتر البروفيزيون ديال 2019 باغ اكزومبل والبروفيزيون ديال 2020. لا كانت البروفيزيون ديال ان ديال 2000 كبر من البروفيزيون ديال ان موان 1 ديال 2019 مثلا، دونك البروفيزيون ديال ان كتساوي 2000 والبروفيزيون ديال ان موان 1 كتساوي 1500. دونك il s'agit d'une dotation. دونك كنعيطوا لها اوغمونطاسيون، دونك كانت 1500 ولات 2000 دونك طلعت. بالنسبه للجورنال نقيدو الجورنال ديال الدوطاسيون اللي هو ديجا راه هضرنا عليه، دي او بي بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركولون مع بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت اتاشي، والمونطون كنديرو لا ديفيرونس اونتر لي دو بروفيزيون 2000 ناقص 1500. بالنسبه للحاله الثانيه لا كان العكس، البروفيزيون ديال ان صغر من البروفيزيون ديال ان موان 1، دونك كتسمى ديمينيسيون، كانت 2000 ولات 1500 دونك هبطات. هاد الحاله كنسميوها غوبريز. شنو هو الجورنال ديال الغوبريز؟ هو العكس ديال الجورنال ديال الدوطاسيون، دونك كنديرو بروفيزيون في الديبي وفي الكريدي كنهبطو هاد الكونت جوست في عاوت الدوطاسيون كنديرو ار غوبريز. دونك نعاودو كنقلبو هاد ليكريتور ديال الدوطاسيون وفي عاوت الدوطاسيون كنديرو غوبريز،
Ou le montant, bien sûr, كنديروا la différence entre les deux provisions. Donc هذه هي فاش تيكون كليون دوتو وتيبقى لنا دوتو. باش عرفنا بان كان دوتو دونك عطاونا في لي دوني البروفيزيون ديال العام اللي قبل، وباش عرفنا بانه ولا دوتو في لي دوني نيت عطاونا بانه ولا دوتو دونك عطاونا بورسونتاج. دابا حاله واحده اخرى كان كليون دوتو دونك داك العام عطاونا البروفيزيون ديال داك العام، وهذا العام ولا لنا كليون انسولفابل. بالنسبه لهاد الحاله اول حاجه خصنا انوليو البروفيزيون القديمه. دونك l'annulation de l'ancien provision هي نيت اللي كتسمى ليكريتور ديال لوبريز. دونك هاد ليكريتور غنوليو نديروها وموراها نقيدو الكونستاتاسيون دو لا بيرت. دونك نقيدو بانه ولا كليون انسولفابل. بالنسبه لهاد الجورنال كنديرو بيرت سور كريونس اي ريكوفرابل مع ايتا تي في فاكتوري، وفي الكريدي كليون دوتو او ليتيجيو. دونك هادي بحال الانسولفابل تقريبا ديال الكونستاتاسيون، غير بالنسبه لهنايا في الكريدي كنا كنديرو كليون، دابا شنو غنوليو نديرو كليون دوتو. وفي الكونت كيتبدل لنا باش كنفرقوا ما بيناتهم. المره الاولى درنا كريونس devenu irrécouvrable، دابا perte sur créance irrécouvrable. وهنا حاجه واحده اخرى افيك الكريونس تاع تي سي دي ان، مثلا الكريونس تاع تي سي ديال 2020 شنو غتساوي لنا؟ هي الكريونس تاع تي سي ديال 2019 ناقص ريغلومون. كيفاش بالضبط؟ مثلا في لي دوني شنو كيعطيونا؟ مثلا في لي دوني كيعطيونا الكريونس تاع تي سي كما قلنا 2020 كتساوي 36,000. شنو تيجيو تيعطيونا الريغلومون في 2021 هو بار اكزومبل 6000. شنو كتعني لنا هذه؟ في 2020 كنا كنسالوه 36,000، في 2021 شحال عطانا؟ 6000. دونك شحال بقينا كنسالوه؟ هو 36,000 ناقص 6000. دونك هي هذه كريونس تاع تي سي دي ان موان 1 موان ريغلومون. هذه بالنسبه ممكن نقولوا كيفاش نديرو نصاوبو تمرين. دونك اول حاجه في لي دوني كيعطيونا واحد الطابلو، ولا ممكن يكتبوا داك الطابلو غير كتابه. دونك هادو هما لي دوني. شنو اول حاجه خصنا نشوفوها؟ هي واش عطاونا البروفيزيون ديال العام اللي قبل ولا لا. دونك سون بروفيزيون د ان موان 1 افيك بروفيزيون د ان موان 1. ما عطاوناش البروفيزيون ديال داك العام، عطاونا البروفيزيون ديال داك العام. فاش ما كيعطيوناش البروفيزيون ديال داك العام كتسمى كونستاتاسيون. دونك اول مره غنديرو البروفيزيون على واحد لو كليون، وفاش تيعطيونا البروفيزيون دونك كتسمى الرياجستمون، حيت ديجا راه كنا درنا عليه بروفيزيون. بالنسبه لهاد الحاله كما كنا شفنا قبيله في الكونستاتاسيون، سوا غادي يعطيونا في لي دوني نيت في لوبسيرفاسيون يا بورسونتاج يا بور سولد. لا عطاونا بورسونتاج دونك راه واحد كليون سولفابل ولا لنا دوتو. نعطاونا بور سولد دونك راه كليون سولفابل ولا لنا انسولفابل. بمعنى شنو قلنا؟ نعاودو هادشي دغيا. اول حاجه كنشوفوها في التمرين هي البروفيزيون د ان موان 1 واش كاينه ولا لا. ثاني حاجه كنشوفو لوبسيرفاسيون دونك باش نعرفو شنو هو النوع ديال الكليون ما بين هاد الانواع الاربعه اللي خدمنا. نفس الحاجه بالنسبه لفاش كنلقاو الرياجستمون، غادي نشوفو واش عطاونا بورسونتاج ولا واش عطاونا بور سولد. المهم هادشي حنا نحاولو نخدمو في تي دي هكا غادي تفهمو اكثر ان شاء الله. دونك هذا راه تي دي ديال النيت ديالكم ديال داك العام، حيت هاد العام جو بونس مثلا ما حطوه. كريونس دونك شنو عندنا 6 ديال لي كليون، 1 2 3 4 5 6. كريونس تاع تي سي ديال 2014، البروفيزيون د 2014، فيرسمون ولا اللي كيتسمى هو نيت ريغلومون، ولوبسيرفاسيون في 2015. دونك ديجا حنايا خدامين في 2015. اول حاجه كما قلنا قبيله شنو كنشوفوا في لي دوني؟ كنشوفوا واش عطاونا بحال دابا هضرنا على عادل، كنشوفوا واش عطاونا البروفيزيون ديال العام اللي قبل ولا لا. دونك راه عطاونا البروفيزيون تاع العام اللي قبل 2014 اللي هي 10,000. بمعنى في هذا الكا فاش كيعطيونا البروفيزيون شنو كيتسمى؟ كليون دوتو.
غنشوفو موراها لوبسيرفاسيون شنو عطاونا. بوغ سولد دو تو كونت شنو كتعني بانه ولا كليون انسولفابل. دونك قبيله قلنا فاش تيكون دو تو تيولي انسولفابل، خصنا نكونو حافظين الجورنال. شنو كنديرو كنانوليو البروفيزيون ديال داك العام وكنكونستاتيو لا بيرت. دونك هاد الجورنال تكونوا حافظينو وتعرفوا كيفاش تخرجوا لي مونطون. بالنسبه للمونطون الاول ديجا كما قلنا كنانوليو البروفيزيون د 2014. دونك غنمشيو للبروفيزيون د 2014 هي 10000 ونكتبوا المونطون ديالها. بالنسبه للجورنال الثاني خصنا نقيدو هنايا كما شفنا قبيله كريونس تي تي سي، غير هو خصنا نقيدو الكريونس تي تي سي ديال 2015 حيت هادي راه 2014 كنا كنسالوه 24000. هاد العام عطانا 12000. دونك شنو كنديرو 24 ناقص 12 اللي هي 12000 كنقيدوها هنايا كريونس تي تي سي. في البيرت كنقيدو كريونس اور تاكس 10000. 12000 مقسوم على 1.2 ايتا تي في فاكتوري هي لا ديفيرونس بيناتهم اللي هي تعطينا 2000. دونك لا مشينا للكليون الثاني اللي هو كريم. شنو غادي غنشوفو البروفيزيون ديال داك العام. دونك كاينه بمعنى سميتو كليون دو تو. هاد العام عطاونا بورسونتاج بور تي بروفيزيون ا 60%. دونك كان دو تو وبقى دو تو. في هاد الحاله كما كنا شفنا كنقارنو لي دو بروفيزيون. دونك البروفيزيون د 2014 محسوبه 7500. خصنا نحسبو البروفيزيون د 2015. شنو هي البروفيزيون د 2015؟ هي الكريونس د 2015 اور تاكس فوا لوطو. الكريونس د 2015 اور تاكس خصنا نحسبوها. دونك هي الكريونس ديال تي تي سي د 2015 18000. هنايا الريغلومون ما كاينش. دونك الكريونس ديال 2014 نيت غتبقى هي الكريونس د 2015. كنا كنسالوه 18000 في 2014. 2015 ما عطانا والو دونك غنبقاو كنسالوه 18000. بمعنى الكريونس اور تاكس هي 15000. غنديرو 18000 مقسوم على 1.2 غنضربوها في لوطو اللي عطاونا 60%. دونك غادي تعطينا 9000 في البروفيزيون د 2015. كانت 7005. دونك دابا شنو كنديرو فاش كنحسبوا البروفيزيون ديال 2015 كنقارنوا البروفيزيون د 2014 مع ديال 2015. دونك كانت كتساوي 7500 ولات 9000. بمعنى كاينه اون اوغمونطاسيون طلعت بشحال؟ طلعت ب 1500 اوغمونطاسيون دو 1500. دونك غنديرو ليكريتور ديال الدوطاسيون اللي هي هذه. بالنسبه للكا الثالث دونك عندنا البروفيزيون القديمه بمعنى لا كليون دو تو ولا لنا انسولفابل. دونك بحال عادل بحال امين نفس ليكريتور كنديروها. بالنسبه لصلاح البروفيزيون ديال 2014 ما عطاوها لناش. دونك هذا شنو كيتسمى؟ لا ما عطاوناش البروفيزيون د 2014 كيتسمى كليون سولفابل. حنايا دابا هنايا في الكونستاتاسيون شنو ولا لنا كليون سولفابل؟ غنمشيو لوبسيرفاسيون. عطاونا ديبريسياسيون استيمي 40%. دونك فاش عطاونا ديبريسياسيون استيمي 40% بمعنى ولا لنا دو تو. كان سولفابل ولا دو تو كيما شفنا قبيله في الجورنال كنديرو الغو كلاسمون هي كليون دو تو مع كليون. وهنايا كنديرو ليكريتور ديال الدوطاسيون. بالنسبه لي مونطون كنديرو الكريونس تي تي سي. دونك ديال صلاح 12000 في الديبي و 12000 في الكريدي. وبالنسبه للدوطاسيون هي 12000 مقسومه على 1.2 باش تولي لنا اور تاكس وغادي نضربوها في لوطو اللي هو 40%. دونك هذه هي 10000 في 40% هي 4000. المهم باش ما نطولش عليكم في لا فيديو حنايا حاولنا نخدموا هادو. حاولوا تخدموا لي دو كليون توالا باش تشوفوا واش استفدتوا شويه ولا لا. جيسبر تكونوا فهمتوا هاد البروميير فيديو ديال كونسيرنون لي بروفيزيون و سيرتو كونسيرنون لي كريونس. لا فهمتوه حاولوا تبارطاجيوه مع لي زامي ديالكم باش يستافد كلشي. سينون على بروشين فيديو اللي دابا نحاول نشرح لكم فيه كما ديجا كنا شفنا.
دابا نحاولوا نكملوا لي ستوك et les TVP حيت اطول بارتي هي ديال لي كريونس وابري نحاولوا نشوفوا فيديو واحد اخر اللي فيه بروفيزيون بور ريسك اي شارج. المهم بون كوراج